اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. افلام المافيا والعصابات بتتميز دايما بالاكشن والتشويق، وده اللي بيخلي المشاهد دايما مشدود ليها من بداية الفيلم لنهايته. يعني افلام اكشن وتشويق ودراما، فاكيد بتكون افلام قوية جدا. ورغم ان افلام المافيا مش كتير، بس احنا في الحلقة دي اخترنا افضل 5 افلام اتكلمت عن المافيا والعصابات، نوعنا فيهم ما بين الجديد والقديم. ولو ليكوا ترشيحات تانية ياريت تسيبوها لنا في الكومنتات وتقولوا لنا رأيكم ايه في الاختيارات بتاعتنا. حلقة حلوة قوي قوي، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس فيلم روعة من إنتاج 2022. قبل ما نتكلم عن أحداث الفيلم هنتوقف شوية قدام حاجة من أجمل الحاجات اللي في الفيلم، وهي أسماء أبطال الفيلم أو الشخصيات في الفيلم، لأن ليها دلالات كبيرة جدا. بتبدأ ببطل الفيلم براد بيت، اللي مؤلف الفيلم قرر يسميه ليدي باج، الخنفسة الصغيرة اللي بتدل على الحظ الحلو. والحظ الحلو ده أبعد حاجة عن شخصية ليدي باج في الفيلم من بدايته لنهايته. وبيجي بعد كده توأم القتلة المأجورين لمونة ويوسفي، اللي منعرفش هم اسمهم كده ليه. وعندنا مديرة ليدي باج في الفيلم ساندرا بوليك، اللي اسمها ماريا بيتل، يعني ماريا الخنفسة أو الدعسوقة. وعندنا الموت الأبيض والذئب والزعيم والأمير. صراحة المؤلف أبدع في اختيار الأسماء في الشخصيات في الفيلم ده. نيجي بقى للفيلم اللي بيحكي عن ليدي باج، اللي رجع للشغل بعد أجازة طويلة كان واخدها عشان يحسن نفسيته شوية. عشان كده طلب من مديرته الخنفسة ماريا مهمة سهلة، عشان فعلا تديله مهمة سهلة جدا جدا بالنسبة لعميل كبير زيه. المهمة هي انه يطلع القطر السريع اللي هيتحرك من طوكيو ويدور على شنطة اوراق عليها لزقة زرقاء زي بتاعة المطارات، ويلاقي الشنطة دي وياخدها وينزل من القطر وما يستناش اخر محطة. احداث الفيلم كلها بتدور جوه القطر اللي عليه دلوقتي اخطر المجرمين في العالم، زي لمونة ويوسفي والذئب والامير، اللي في الغالب بتربطهم ببعضهم حاجة واحدة. ايه هي بقى؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم الروعة ده. Yeah, I'm not the only one on this train looking for this case. Evan, where's the briefcase? Oh, it's that shit. It was just there. We are right on schedule. Everything that's ever happened to you This is gonna sting, bitch! has led you here. Fate. That's a shit deal. في المركز الرابع اخترنا فيلم حلو جدا من إنتاج 2015. بيحكي الفيلم عن كيت ماكر، اللي بعد ما اترقت في شغلها اللي بيسيطر عليه الرجالة في مكتب التحقيقات الفيدرالي، بيتم تجنيدها في مهمة خاصة جدا مع المسؤول الحكومي الغامض مات جرافر والمكسيكي أليخاندرو، اللي بيتكلفوا بمهمة صعبة جدا عشان يقدروا يوقفوا حرب المخدرات اللي بتدور بين الحدود الأمريكية المكسيكية. بيتكلف الفريق السري اللي هيكون ضمن فريق مسافر للمكسيك ومعاه طعم للمافيا دي بمهمة صعبة جدا، وهي القبض أو التصفية ل3 من أخطر كارتلات المخدرات، هو مانويل دياز وأخوه غريمو وزعيم المخدرات الأسطوري ألاراكو. بتوافق كيت على المهمة مع تحفظها الكبير قوي على أعضاء الفريق اللي معاها. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل ومصير المهمة دي إيه؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. I'm not a soldier. This is not what I do. Juarez is what happens when they dig in. This is it. Gotta be careful around these people. CIA is not supposed to work this side of the fence. Just want to know what I'm getting into. You will not survive here. You use me as bait. Freeze! You saw things you shouldn't have seen. He works for the competition. Providing a measure of order that we could control. I'm gonna tell everyone what you did. That would be a major mistake. في المركز الثالث معانا فيلم روعة من إنتاج 2007. بيحكي الفيلم المبني على أحداث حقيقية في فترة بداية السبعينات، مع الفساد الكبير اللي كانت فيه شرطة نيويورك من ناحية وأهوال حرب فيتنام من ناحية تانية. انتشرت المخدرات بشكل رهيب، وبقت مافيا المخدرات
هي اللي بتسيطر على المدينة كلها، المدينة اللي ظهر فيها أسطورة مختفية جديدة في عالم المخدرات، وهو فرانك لوكاس اللي ما كانش بيثق في أي حد. عشان كده كل أفراد عصابته كانت من أفراد أسرته. فرانك اللي قدر يغرق نيويورك بالهيروين وبقى أرخص سعر مخدرات في نيويورك في الفترة اللي فيها لوكاس بيحقق أرباح خيالية ومحدش يعرف عنه حاجة. بدأ يكون ليه أعداء من ولاد كارو اللي ضرهم بالمنتج الجديد بتاعه. في نفس الوقت ده بتكلف الشرطة المفتش ريتشي روبرتس إنه يعرف مصدر المخدرات دي منين ومين وراها. يا ترى بقى ريتشي هينجح في مهمته ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. My investigation indicates that Frank Lucas is above the mafia. Who does he work for? Which family? He's not Italian, he's black. No black man has accomplished what the American mafia hasn't in 100 years. They tried to kill my wife. Frank Lucas is the most dangerous man walking the streets of our city. This is my home. My country. Frank Lucas don't run from nobody. This is America. في المركز الثاني معانا واحد من أجمل أفلام المافيا والعصابات اللي ممكن تشوفها، والفيلم ده كان هو السبب الرئيسي في القائمة دي كلها. فيلم من إنتاج 2019 بيحكي الفيلم قصة القاتل المأجور فرانك شيران اللي اتعرف في مجال العصابات والجريمة باسم الأيرلندي، اللي بدأ حياته سواق على عربيات نقل كان بيوصل بضاعة للعصابات، واللي بعد ما حصل مشكلة مع عيلته اشتغل في دهان البيوت. بس مش دهان البيوت اللي هو نقاش وكده، لا ده دهان البيوت يعني ان هو بيقتل اشخاص معينين. وبعد كده اشتغل في اعمال النجارة، واعمال النجارة دي يعني انك تتخلص من سلاح الجريمة. فرانك كان شاطر قوي في الشغلانتين دول، وبسبب شطارته دي وصل صيته لراس البافولينو، كبير اكبر عيلة اجرامية في فيلادلفيا، اللي عرفه بعد كده على السياسي جيمي هوفر. يا ترى بقى 3 بالقوة والنفوذ والشطارة دول لو اتجمعوا مع بعض ممكن يعملوا ايه؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده اللي لو ما شفتوش لازم تشوفه. Knife you run away. So you charge with a gun, with a knife you run. Hi, Frank. Would you like to be a part of history? Yes, I would. Big business and the government are working together, trying to pull us apart. Something's got to be done. What else you say? Now's not the time to not say. We're going to war with these people. War. Things have gotten out of hand with our friend. You gotta sit down, everybody says so. No, I'm not sitting down. I can't do it. It's what it is. What it is. I know things they don't know I know. It's gonna happen. Either way, he's going. المركز الأول للنوعية دي من الأفلام أكيد محجوز للفيلم اللي من إنتاج 1972 واللي بيعتبر هو الأب الروحي لكل أفلام العصابات والمافيا. بيحكي الفيلم قصة عيلة كورليوني، أقوى عائلات المافيا الإيطالية اللي موجودة في نيويورك، واللي متورطة في أعمال إجرامية كتير زي نوادي القمار وغيرها من الأعمال التانية. واللي كان مساعد العيلة دي هي علاقات زعيم العيلة الدون فيتو بشخصيات سياسية كبيرة جدا، هي اللي ادته النفوذ والقوة والتغطية كمان على شغلهم. بس العلاقات دي بتتقلب عليهم لما بيرفضوا ان هم طلب عيلة بحماية اعمالهم في تجارة المخدرات في مقابل مبلغ كبير، وده اللي خلاهم يدخلوا في حرب كبير مع باقي العائلات اللي موجودة عشان يظهر الابن الصغير الدون مايكل اللي كان ضابط في البحرية الامريكية، واللي هيغير كل حاجة رغم انه كان رافض ابدا اي وجود ليه في العيلة. يا ترى بقى الدون مايكل هيعمل ايه؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده اللي يستحق وبكل جدارة يكون هو الاول معانا في حلقة النهاردة. في المركز الاول معانا النهاردة برضو اخترنا فيلم روعة من انتاج 1990، الفيلم اللي بيحكي عن شاب صغير عايش في حي مليان بالعصابات، واللي منها العصابة اللي بتسيطر على الحي كله، اللي بعد فترة انجذب ليهم وتورط معاهم في عمليات العصابة المختلفة ما بين نصب وسرقة وتهديد، اي حاجة ممكن تتخيلها. الشاب ده كان محبوب جدا من رؤساء العصابة، وده كان سبب انه يسهل عليه الطريق، اللي بقى بعد فترة بدأ يتدرج في الادوار
وبدأ يفرض سيطرته لحد ما بقى شخص ما يمكنش أبدا الاستغناء عنه، لحد ما وصل إنه يبقى أشهر راجل عصابات في فترته. يا ترى بقى قدر يعمل كل ده إزاي ووصل للمكانة دي إزاي؟ كل ده هتعرفها في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحق برضه بكل جدارة إنه يكون معانا هو الأول في حلقة النهاردة. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.